بثلاث مكونات برك غادي تحضري افضل fondant au chocolat ممكن تشوفيه، ساهل بالخف يوجد والبنه كاع الشكاية. المهم هيا نبداو. في وعاء نحطو 3 مغارف كبار تاع اي chocolat à tartiner توفرت عندكم، نزيد معاها زوج حبات بيض، رشه ملح، ونخلط غاية المكونات مع بعضها. غادي نزيد زوج ملاعق كبار تاع فرينه اللي يكونوا مغربلين، نخلطوا غاية المكونات مع بعضهم حتى نتحصلوا على خليط كما راه موضح في الفيديو. جيبوا اي moule توفر عندكم، دهنوه بالزيت، نحطوا فيه الخليط وندخلوه على فرن يكون مسخن مسبقا، يكون شاعل الفرن من تحت ومن الفوق، غير تتماسك هذيك الطبقة اللي من الفوق نحوه. مده الطهي تكون حوالي 10 دقائق ال maximum. الهدف تاعنا هو انه يطيبوا من الفوق ومن التحت ومن الداخل يقعدوا سائلين. وكاضافه حطيت لهم chocolat à tartiner الداخل، كي يطيبوا رشوا عليهم شوية من السكر الناعم، التزيين يبقى اختيار. وها هي وصفتنا لنهار اليوم، نتمنى انها تكون عجبتكم ونتمنى انكم تجربوا. نختموا la vidéo تاعنا بالصلاة على رسول الله عليه افضل الصلاة والسلام، وشهيتكم في الجنة. بصحتكم.